गुनाहगारों के बेहतरीन गुनाहगार लगना गुनाहगारों के बेहतरीन गुनाहगार होंगे गुनाहगारों के बेहतरीन गुनाहगार हागदे बेहतरीन गुनाहगार हागदे शायद कोई गुनाह अल्लाह तो कबो बस या अल्लाह बस माली से कई बात माफ दा बेहतरीन गुनाहगार जदि बपला गुनाह पे मार शिदा बेहतरीन गुनाहगार बपला गुनाह तो पे मार शिया अल्लाह बस माली जो जी बात हो गया वमा गुनाह ما أنا نسوار وكذا تخرج زمان الكرسي كله ولا ما فيها معصوم سوق ابني شغله خلاص معصوم في غمرانه إنسانات لما خطأ كيجي جناهنا بكيجي خطأ كان بكيجي غفلتك ما يبقى فالعليم مقصود ده مش جاء الله ممكن أقول دربانا بس شريري مش بس بزن الغاب الله نقول باقيدا تكرر لما سقطات تكسير وشي يرى قطاطا يا يكريات يا الله نقول له ما بخنا ماري مخنا الله نقول له بخنا ماري يا الله نقول له ما يا الله تموت محفوظ لما نقدر تقول عقال لما عمار تمضوا يا خلايا كل خلاياته هو يا الله نقول له ما أبكي وزمان أسوال قبيل كل جوار الله نقول تقول أو الله يقول أمانة السؤال كذا السعيد بالصبر والصلاة ما نبدأ مقارنة بالصبر صلاة لك صبر كذا سؤال كذا نبدأ لك صبر كذا أطلع خبيك إن شاء الله وهو ما انتصر إيه ما أنزل منذ كذا كذا نظر كذا نصلي كصلاة حاجتك تكم حاجتك الملاقية غير قارئ كصلاة حاجتك زي تقول بدنا ما نريد هذه الكتاب صباح خضرها ندوس الدوم منسك الحديث مالك هذه مسكين الحديث مالك دي ندوس الدوم منسك الله نسمع اللهم اغفر لي وارحمني الله نصلي يا الله ما تبخلك وهديني يا الله ما تهدأت وعافني وما له عافية زندگی عافية زندگی وعافية كهزرة لا ضرورتك اللهم اغفر لي وارحمني يا الله ما تبخلك وارحمني بما رحمك رحم ذلك انت صلى الله عليه وسلم وهديني خلامات هدايتك وعافية